قصتنا بدأت سنة 1986 لست غريبة الأطوار اسمها سارة ويتشستر، وكانت بتعيش في مدينة اسمها نيو هيفن، وراحت عشان تعيش في مدينة اسمها سان خوسيه في كاليفورنيا عشان تبدأ حياتها من جديد، وخصوصا بعد وفاة جوزها وبنتها. واشترت بيت مكون من 8 غرف بالرغم انها بتعيش لوحدها. اغرب حاجة عملتها الست دي ان هي فضلت تبني في البيت لمدة 36 سنة لحد تاريخ وفاتها، وتكلفة البيت اتقدرت بحوالي 6 مليون دولار في التوقيت ده، وهي اتوفت سنة 1922. فطبعا 6 مليون في التوقيت ده يعني مبلغ كبير جدا، وتحول فعلا من بيت بيحتوي على 8 غرف لأكبر قصر موجود في كاليفورنيا ويمكن في أمريكا كلها، وبمعنى تاني وهو الأصح اتحول لأكبر قصر رعب في أمريكا. ومع مرور الوقت القصر ده بقى أعجوبة غريبة وغامضة، ومكون من أكتر الأشياء الفريدة اللي موجودة في العالم. تخيل إن القصر ده وصل عدد الأوض اللي فيه 160 غرفة، من ضمنهم 40 غرفة نوم. كمان في أكتر من 10,000 شباك، وفي 2 سرداب، وحوالي 2000 باب، وفي كمان ممرات سرية وغريبة بتوصل ما بين 30 غرفة. وفضلت الناس تتكلم عن الست الغريبة دي والقصر بتاعها الأغرب منها، وطلعت إشاعات في الفترة دي، وكان أهمها إن الست دي والبيت مسكونين بالأرواح الشريرة، لدرجة إن كان في ناس بتأكد إن كانوا بيشوفوا أشباح وأشكال غريبة بتبص عليهم من الشبابيك بتاعة القصر. والناس قالوا إن الأشباح اللي بتظهر في القصر دي نتيجة إن جوز الست دي كان عنده أكبر شركة لتصنيع الأسلحة والبنادق، ودي أرواح الناس اللي ماتوا بالبنادق اللي كان جوزها بيصنعها. وأرواح الناس دي فضلت تطارد الست وجوزها بغرض الانتقام. ومن كتر الرعب اللي الست دي عاشت فيه بدأت إنها تلجأ للطب النفسي، وعشان كده الدكتور نصحها إن هي تغير المكان بتاعها وتروح تسافر في كاليفورنيا تبدأ حياتها من جديد. وهناك اشترت البيت اللي فيما بعد حولته لقصر كبير. والغريب إن هي فضلت تبني في القصر ده لمدة 36 سنة زي ما أنا قلت في البداية، وده على أساس إن هي كانت معتقدة إن هي لو بطلت بنى هتموت في نفس اليوم اللي هتبطل فيه البنى. واللي خلى الناس تصدق القصة دي إنها كانت فعلا هي اللي بترسم التصاميم بتاعة البيت، وكانت بتقول إن الأشباح اللي موجودة في البيت هي اللي بتخليها ترسم البيت بالتصاميم وبالأشكال المعينة دي. وكان البنى شغال 24 ساعة في اليوم، العمال ما بيبطلوش. وكان من كتر خوفها إن هي لو بطلت بنى ممكن تموت، كانت بعد ما تبني بعض الغرف كانت تهدها وتبنيها من أول وجديد، المهم يبقى العمل مستمر في قلب البيت. وكان العمال اللي كانوا شغالين في البيت في ناس منهم قالوا إن عدد الغرف بتاعة القصر وصلت ل 600 غرفة، ومع التطوير وإن هي تهد وتبني وصلتهم ل 160 غرفة وأكتر من 40 سلم، وزي ما قلت أكتر من 2000 باب و10,000 شباك وأكتر من 13 حمام. وبنت البيت على شكل متاهة. وهنا القصة الحقيقية اللي قالها الدكتور بتاعها. وبيقول الدكتور إن البداية حصلت لما كان جوزها السيد وينشستر كان عنده أكبر شركات لتصنيع الأسلحة والبنادق، وكان في موظف من ضمن الموظفين كان على خلاف مع صاحب الشركة. المهم إن الموظف ده اتقتل بسلاح من اللي بتصنعه الشركة، فأخوه قرر إن هو يروح ينتقم لقتله. ولما راح هناك الشركة اتضرب عليه برضه بالنار وموته. والمشكلة إن قررت مع أكتر من موظف موجودين في الشركة، وكانت هي دي نقطة البداية اللي دمرت حياة صاحب الشركة. وبدأوا يحسوا إن في لعنة بدأت تصيبهم بجد. وفي نفس الفترة دي ماتت بنتهم الصغيرة، وده خلى الست توصل لحالة اكتئاب شديد جدا، وما لحقتش إن هي تفوق من موت بنتها إلا ولقت إن جوزها كمان مات. وطبعا هي ورثت الشركة عن جوزها. وهنا مجلس الإدارة بدأ إن هو يعمل محاولة زي انقلاب كده على الست، بسبب إن هي كانت بتصرف فلوس كتيرة قوي عشان تبدأ في بنى في البيت، وتبدأ تعمل غرف كتير وملهاش أي لازمة. وبدأت إن هي تصرف فلوس بكميات كبيرة في أنظمة بدأت تدخلها في القصر كانت أول مرة تستخدم في الوقت ده. يعني كان الأسانسيرات مكانتش متوفرة في الوقت ده، هي ركبت 13 أسانسير. كمان أنظمة اللي هي التدفئة ما كانش كان زمان في الدفايات اللي هي المدخنة دي
هي عملت نظام تدفئة مركزي، ما كانش برضو الكلام ده موجود في التوقيت ده. وطبعا ده خلى ان الشركة تخسر كتير من الفلوس بتاعتها. ده غير كمان ان هي كانت بلغت مجلس الإدارة ان هي عايزة تغير النشاط بتاع الشركة من تصنيع أسلحة لأي نشاط تاني. وده طبعا كان سبب كفيل على أساس ان هم يتقلبوا عليه. وعشان كده قرروا كلهم ان هم يرفعوا دعوى قضائية على الست دي ويتهموها ان هي مصابة بالجنون. وكان لازم ان هم يجيبوا اي دليل يثبت ان الست فعلا مجنونة رسمي. وعشان كده فعلا اجروا دكتور نفساني على اساس ان هو يثبت ان هي بتعاني من الجنون. لكن اللي الدكتور شافه واللي كتبه في التقرير بتاعه بيأكد ان فعلا الست دي سليمة 100%. وكمان كتب في التقرير بتاعه الحاجات اللي كان بيشوفها بتحصل في قلب القصر، وكانت حاجات غير طبيعية وملهاش أي مبرر ولا ليها أي تفسير. لكن كانت فعلا بتعاني من أصوات كانت بتسمعها وصريخ بصفة مستمرة. ففي ناس من قرايبها نصحوها إن هي تروح لحد من المتخصصين في تحضير الأرواح. وفعلا هي راحت لواحدة كانت متخصصة في المجال ده على أساس إن هي تستشيرها. والمتخصصة دي نصحتها إن هي تبني غرف كتير وتكون متطابقة ونفس الشكل بتاع الأماكن اللي الضحايا دول اتقتلوا فيه بالأسلحة اللي جوزها كان صنعها. وهي طبعا اقتنعت بالكلام ده وفعلا بدأت تبني البيت بشكل غريب، لدرجة إن كان في أوض لها 4 بيبان. طب إيه استخداماتهم؟ محدش يعرف. وعاملة سلالم ما بتوصلش لأي مكان، وكان من ضمنهم في سلالم بتوصل لحد السقف برضه مش معروفة هي معمولة ليه. وكمان ممرات على شكل متاهة. والأغرب إنها كانت كل يوم بتنام في غرفة شكل. وبرضه من الحاجات الغريبة اللي ما كانش ليها أي تفسير إن كان في الدور الثالث كان في أوضة عاملة لها باب غريب، يعني فاتحة الجدار منها للشارع كده وعاملاه باب، يعني لو واحد فتح الباب ده ومش واخد باله يقع من الدور الثالث على طول ينزل ميت. والست دي كتبت في المذكرات بتاعتها ان الارواح اللي موجودة في البيت لو حست بالراحة والامان ولقت مكان تسكن فيه مش هتأذيها. وعشان كده هي بنت في متاهات في قلب البيت على اساس ان ممكن الارواح تتوه في المتاهات دي ما تعرفش ان هي توصل لها. ده على حد تفكيرها. كمان ان هي كانت كل يوم بتنام في غرفة شكل على اساس ان هي تضل الارواح دي ما تأذيهاش. وكمان كتبت سارة في مذكراتها ان هي كانت الرسومات بتاعة اشكال الغرف كانت بتاخدها بتوجيهات من الارواح اللي ساكنة في القصر كل يوم. وهنا الدكتور بيقول انه كان مستغرب ان كان في معظم الغرف كان رقم 13 ده متكرر في كل مكان، حتى عدد الشبابيك في كل أوضة كان بيوصل ل 13. المسامير اللي كانت بتبقى محطوطة مثلا في الخشب عددها 13. ايه السر اللي ورا الرقم ده؟ الدكتور نفسه ما يعرفش. وفعلا هو بدأ يلف في القصر ويشوف ايه الأماكن اللي موجودة جوه، لكن لقى ان فعلا في حاجات مش طبيعية بتحصل وأطياف لحاجات كده مش معروفة وأضواء غريبة وأصوات بيسمعها. والدكتور بنفسه كتب في التقرير بتاعه إن الست دي بتتمتع بقوة وصحة عقلية، واللي بتعمله ده فعلا ما هو إلا طلب من الأرواح اللي كانوا حاقدين وبيسعوا للانتقام من عيلة وينشستر. ولغاية النهاردة القصر ده موجود فعلا في أمريكا وتحول زي متحف أو مزار سياحي، وكل اللي بيخش فيه لحد النهاردة بيحس بإحساس غريب وبيحس بطاقة سلبية في قلب المكان. ولغاية النهاردة لغز القصر ده محدش يعرف عنه أي حاجة، لكن الكل أجمع إن المكان ده فعلا مش كويس ومش مظبوط وفي حاجات كتيرة بتحصل فيه مش طبيعية. وأكتر من واحد أكدوا إن الأساس اللي موجود في القصر ده بيتحرك لوحده، كمان بيسمعوا فيه أصوات غريبة. واتعمل فيلم باسمه وينشستر بيحكي فعلا قصة القصر ده. وبصراحة أنا لو موجود هناك في أمريكا أول حاجة هعملها أروح أزور المكان ده. قصتنا النهاردة قصة مش عادية وما هياش خيال علمي، قصة حصلت فعلا في الواقع وكانت مصدر إلهام لكتاب روايات الرعب خصوصا. واتعمل سلسلة أفلام
من ضمنها أفلام تشاكي وأفلام أنيبال. كانت معظم القصص دي كانت بتدور حوالين عروسة أو دمية مسكونة بالجن والشياطين، وبيحصل فيها بعض الأمور الغير طبيعية وبتؤدي لتدمير البيت أو أسرة بالكامل. طيب وإيه مصدر القصة دي؟ هل هي فعلا حقيقة ولا مجرد خرافة أو أسطورة؟ الله أعلم، محدش يعرف، لكن من المؤكد واللي الناس أكدوا إن فعلا إن الدمية دي أو العروسة دي ساكن جواها روح شرير. ندخل في القصة على طول. روبرت يوجيني، وهو الراجل ده اللي هنتكلم عنه النهاردة أو القصة دي خاصة بيه. وهو كان عبارة عن فنان وكاتب، وهو من عيلة غنية جدا، وكان البيت بتاعه يعتبر كأنه قصر. كان في جزيرة اسمها كي ويست في فلوريدا. وهو صغير كان وحيد ملوش اخوات، وكان دايما أبوه وأمه كانوا بيحبوا السفر وكانوا بيحبوا الحياة اللي هي يعني فيها بذخ. وكانوا في معظم الأوقات كانوا على طول دايما مسافرين. وكان في الغالب بيفضل قاعد لوحده في البيت مع مربية كانت ست كبيرة، كانت هي اللي بتعتني بيه. وكانوا بيقولوا إن المربية العجوز دي كانت بتيجي من جزر البهاما، وكانت معروف عنها إن هي بتمارس السحر، وخصوصا سحر الفودو أو اللي هو السحر الأسود. وكان في يوم من الأيام حصلت فيه مشكلة بينها وبين والدة روبرت، وفي يوم حصل فيه مشكلة بينها وبين والدة روبرت، لدرجة إن أم روبرت طردتها من الشغل وقالت لها خلاص أنا ما عدتش عايزاكي في البيت، وهديكي فرصة لنهاية الشهر تاخدي حاجتك ومع السلامة تمشي. طبعا الست جالها حالة من الذهول، يعني بعد الخدمة دي كلها تطرد كده بكل سهولة. فدخلت الغرفة بتاعتها وفضلت حابسة نفسها لمدة تقريبا شهر، ومحدش يعرف هي بتعمل ايه جوه في الأوضة. وبعد فترة وقبل انتهاء مدة الشهر اللي هي خلاص هتمشي فيه، خرجت الست دي، لكن كانت صنعة. كانت عملت الدمية أو عملت العروسة اللعبة دي وادتها للطفل الصغير اللي هو روبرت، وسمتها كمان روبرت على اسم الولد. وفعلا الولد ده فرح بالدمية دي وبقت هي يعني كل حياته، لدرجة إن هي ما بتفرقوش نهائي. ومن كتر حبه فيها كان بيلبسها لبس زي الملابس اللي هم البحارة. لكن بعد فترة من الخروج اللي هي الست المربية دي من البيت، بدأ العمال اللي موجودين في البيت والخدم يسمعوا أصوات غريبة، وخصوصا من الأوضة بتاعت روبرت. طبعا في البداية هم عمرهم ما شكوا في العروسة أو اللعبة دي، لكن هم حطوا إن ممكن يكون روبرت نفسه هو اللي بيعمل الأصوات دي. لكن مع مرور الوقت والأيام بدأت الأصوات اللي بقوا بيسمعوها بدأت تزيد أكتر، لدرجة بقى بيسمعوا صوت صريخ، ويسمعوا أصوات حاجات إن هي بتتكسر. هنا الخدم راح بلغ أبو روبرت وأمه بالحاجات اللي هي اللي بتحصل الغريبة دي، والأصوات اللي هم بدأوا هم يسمعوها. الأب والأم خافوا على ابنهم إن هو يكون مثلا جات له حالة نفسية وبدأ إن هو يكسر، أو يعني في حاجة هم مش فاهمينها، فدخلوا بسرعة على الأوضة عنده. فلما دخلوا شافوا منظر غريب جدا، لقوا إن روبرت ده قاعد على الأرض جنب الحيطة، والعروسة أو الدمية دي قاعدة على الكرسي، والولد ده بيبص لها بنظرات كلها رعب وخوف، كأن مثلا في حاجة بتهدده. في البداية كانوا في رعب وذهول من اللي هم شايفينه، لكن الأب بدأ إن هو يعني زي اللي يتدارك الموقف شوية وبدأ إن هو وبيسأل ابنه بيقول له إيه اللي حصل، يعني إيه الأصوات والتكسير اللي إحنا بنسمعه ده. فلقى الرد غريب من الولد بيقول له أنا ما عملتش حاجة، روبرت هو اللي بدأ الشجار، روبرت هو اللي بدأ الخناق. ومع مرور الوقت فضل برضه الأصوات وتكسير الأطباق والبيبان والشبابيك تتفتح لوحدها، بالرغم إن محدش موجود في البيت. حتى الجيران لاحظوا بالحاجات الغريبة اللي بتحصل في البيت. لكن من الغريب إن كان الأب والأم مقتنعين إن ابنهم هو اللي بيعمل كده، والأغرب إن هما كانوا بيعاقبوا الطفل كمان وكانوا يحبسوه في الأوضة لوحده.
ولما كان يجي يدافع عن نفسه كان يقول لهم أنا ما بعملش أي حاجة، العروسة هي اللي بتعمل ده. وهم يزيد جنانهم أكتر ويعاقبوه زيادة ويحبسوه برضه في الأوضة أكتر. لكن بدأ الوضع يتطور بطريقة مؤذية للولد. وفي يوم بالليل الأب والأم سمعوا صوت ابنهم وهو بيصرخ. المهم جروا بسرعة على الأوضة بتاعته. لما جم فتحوا لقوا إن الأساس والأغراض الموجودة في الأوضة كلها مقلوبة. عفش الأوضة كله متكسر. والمشكلة إن كان لقوا إن الولد ابنهم لقوا ابنهم تحت العفش المتكسر ده. الولد لما شافهم قعد يصرخ ويقول لهم العروسة عايزة تقتلني. هنا الأب قرر إنه لازم يتخلص من العروسة دي، وفعلا حاول إن هو يحرقها. لكن في واحد من الخدم كان عارف إن الست اللي هي المربية دي كانت بتشتغل في السحر الأسود، فحذر الراجل وقال له بلاش إن أنت تحرقها عشان ممكن البيت كله يتأذى، واللعنة اللي موجودة في العروسة دي تصيب البيت كله. لدرجة إن الخدم بدأوا إن هما يتكلموا من الحاجات الغريبة اللي هما كانوا بيشوفوها. واحد منهم قال للراجل صاحب البيت، قال له أنا كنت دايما أشوف إن العروسة دي بتتحرك دايما بالليل، وأكتر من مرة بلاقيها إن هي يعني زي اللي بتمشي على الجدار أو إنها بتتسلق على الحيطة. كمان شهادات الجيران في البيوت اللي هي حواليهم قالوا إن هم بيشوفوا الشبابيك ساعات بتتفتح وبيلاقوا فيها إن الدمية دي واقفة قدام الشباك وبتبص عليهم. في البداية هم كانوا فاكرين إن هو ابنهم اللي بيبقى واقف في الشباك وكده، لكن عمرهم ما يتوقعوا إن عروسة أو دمية إيه اللي بتعمل كده. وهنا الأب قرر إنه لازم بقى إن هو يحمي عيلته بجد، ومش عارف يلاقي أي طريقة عشان يحاول إنه يدمر العروسة دي أو إن هو ينهي اللعنة اللي موجودة فيها. وطبعا بما إن هو مش عارف إن هو يحرقها، فقرر إن هو ياخدها يدفنها في الجنينة بتاعة البيت. لكن الغريب إن هو بعد ما خلص دفن العروسة دي في الجنينة، ولما جه يروح البيت لقى إن العروسة قاعدة مستنياه في قلب البيت. فقرر إن هو يحبس الدمية دي في أي غرفة من الغرف. فما كانش فيه مكان غير إن كان فيه أوضة في الدور التاني، فكانوا تقريبا عاملينها زي مخزن كده. فخدها وقام حاطط العروسة فيها وقفل عليها الباب، ومنع أي حد إن هو يقرب من الأوضة دي أو إن هو يفتحها. وعدت سنين طويلة وخلاص روبرت ده كبر وبقى راجل، وأبوه وأمه توفوا، وهو بقى فنان زي ما أنا قلت كده في البداية، وحب إن هو يتجوز. وفعلا اتجوز ونسي خالص أمر موضوع العروسة ده وإن هي محبوسة في الدور اللي فوق. وحتى مراته كمان ما بلغهاش عن موضوع العروسة ده واللي كان بيحصل فيه، أو إن هي حتى محبوسة فوق. يعني من الآخر كده كان ناسي أمر العروسة دي خالص. ومع مرور الأيام روبرت نفسه ده مات، ومراته حبت إن هي تبيع البيت وتروح تسكن في مكان تاني. وفعلا في عيلة جديدة جت اشترت البيت. وطبعا كأي عيلة لما بتيجي تشتري مكان جديد بتبدأ تشوف ايه الموجود فيه وايه الحاجات اللي ملهاش لازمة ان هم يبدأوا يرموها وكده يعني. لكن استغربهم لما طلعوا من الدور التاني لقوا أوضة كاملة مقفولة مفيش فيها غير عروسة. والغريب ان العروسة دي قاعدة على كرسي. بصراحة انا مش عارف الشبح ده كان متقنعر ولا ايه. الأغرب بقى ان العروسة دي كأنها جديدة مفيش عليها تراب نهائي. وطبعا احنا هنحط التخمينات زي ما بنشوف في الافلام بالظبط. اللي حصل فعلا ان كان العيلة دي كان عندهم بنت صغيرة. البنت دي لما شافت العروسة هي بصراحة اتعلقت بيها. انا مش عارف هي اتعلقت بيها ايه يعني. انا لما شفت شكل العروسة شكلها يعني كئيب يعني الصراحة، مش عارف هما كانوا بيتعلقوا بيها ازاي. المهم هما طلعوا العروسة دي وبنتهم فرحت بيها، لكن بدأوا ان هما يلاحظوا حاجات بدأت تحصل لدرجة ان بنتهم كانت هتموت. هنا الجيران اتدخلوا وبدأ ان هما يحكوا لهم ان هما كانوا في الفترة اللي كانت العروسة دي محبوسة في الغرفة اللي فوق، كانوا هما بيلاحظوا انه كانوا بيشوفوا ان الغرفة دي ساعات النور بتاعها يولع، إيه حد يبقى واقف فيها في الشباك، إيه في حاجة حركة بتحصل جوه. وطبعا هما ما كانوش يعرفوا عن امر العروسة دي اي شيء. انا بتكلم في فترة زمنية كبيرة ما هياش صغيرة، يعني انا بتكلم في فترة ما تقلش عن 40 50 سنة. يعني من ايام ما كان روبرت ده طفل
وبقى شاب وكبير واتجوز وكمان مات. يعني تخيلوا الفترة الزمنية ما هياش فترة صغيرة. الناس دي كانوا بيشوفوا حاجات بتحصل في الأوضة دي فوق. وطبعا العيلة الجديدة دي طبعا لما شافوا إن بنتهم بدأت إن هي تتعرض للخطر وبدأت في حاجات غريبة بتحصل في البيت، هم هنا اقتنعوا إن في حاجة مش مظبوطة في العروسة دي. وفعلا راحوا ودوها هناك في معرض موجود في لندن. والعيلة دي ودت العروسة فعلا في متحف، وموجودة لحد النهاردة والزوار بيروحوا يشوفوها. لكن أغرب حاجة بقى ممكن إن إحنا نصدقها إن العروسة دي اللي يتصور معاها بدون ما يستأذن منها بتصيبه لعنة. الغريب بقى من كده إن هي بتدي إشارة لما حد يطلب منها التصوير، يا إما موافقة تتصور أو لأ. ولو حد اتصور معاها بدون ما تديله موافقة بيموت في الحال. الأرض المحرمة، مزرعة سكين وولكر. لو اتكلمنا عن أكتر الأماكن رعبا واللي فيها الكثير من الظواهر الغريبة والغامضة، هتتصدر في المرتبة الأولى ولاية يوتا الأمريكية. وعلى مر التاريخ كان بيرتبط أشياء غريبة وغامضة باسم الولاية دي أو المنطقة دي بالذات، من رؤية أطباق طايرة وأضواء غريبة وقوية جدا في السماء. ده غير كمان رؤية مخلوقات غريبة وأول مرة تظهر على الأرض. حتى أشكال البشرية الموجودة هناك شكلها غريب، وعشان كده اتسمت المنطقة دي بالأرض المحرمة. لو انت جديد معايا أو أول مرة تشوف قناتي، فيسعدني إن انت تشترك وتفعل زر الجرس. كلام معظم سكان المنطقة والمناطق المجاورة إن أسباب الأشياء الغريبة والغامضة اللي بتحصل في المنطقة دي بسبب مزرعة اسمها سكين وولكر. في البداية المزرعة دي مكانها في ولاية يوتا الأمريكية، لكن للأسف وبالرغم من جمال المنطقة اللي هناك إلا إنها سيئة السمعة ومن أكتر الأماكن المصنفة بالأكتر رعب. يا ترى إيه السبب اللي خلى المكان ده ملعون وإيه اللي حصل بالظبط؟ بعض الحكايات والروايات من السكان الأصليين في المنطقة دي بيقولوا إن الأرض دي ملعونة من قبائل كانت بتنتمي للهنود الحمر في السابق وتسمى النيفاجو. والأسطورة كانت بتقول إن كان بيعيش في المكان ده ساحرة بتتحول لحيوان في الليل وتخطف أي حد موجود في المكان، وكانت بتستخبى في مكان بيسمى الوادي المظلم. وزعيم القبيلة دي حرم أي حد إنه يدخل الأرض دي لأي سبب مهما كان، والأمر ده فضل موجود لغاية يومنا ده. ومعظم السكان الأصليين اللي موجودين في المنطقة دي لحد النهاردة محدش يجرؤ إن هو يدخل الأرض دي. ومع تحريم قبيلة النيفاجو للأرض الملعونة دي ومع مرور السنين اتسمت الأرض دي بمزرعة سكين وولكر. الغريب إن اللعنة دي كانت خاصة بمعظم قبائل الهنود الحمر الموجودة في الوقت ده، وعلى مر العصور بدأ إنه يسكن في الأرض دي عائلات كتيرة من خارج الولاية والفترات قريبة جدا. وفي بداية القرن العشرين عاشت عيلة في المنطقة دي اسمها عيلة مايفز، وفضلت موجودة لمدة 60 سنة وبدون أي مشاكل. لكن عام 1987 العيلة دي سابت المزرعة فجأة وبدون أي أسباب، وفضلت المزرعة فاضية لمدة 7 سنين. وفي سنة 1994 كان في عيلة أمريكية توم وإيلين بيدوروا على مزرعة بتكون مساحتها كبيرة، لأنهم كانوا بيمتلكوا كمية كبيرة من الحيوانات والماشية، ومن حبهم للحيوانات والحاجات اللي كانوا بيربوها كانوا بيمتلكوا أنواع نادرة وغالية جدا. وهم بيبحثوا وبيدوروا عن مزرعة لقوا إعلان عن المكان ده، بالرغم إنه من كبر مساحته لكن أصحابها كانوا عارضينها بسعر رخيص جدا.
وطبعا العيلة الجديدة افتكروا إن هم لقوا كنز، وقرروا فعلا إن هم يشتروا المزرعة ويعيشوا فيها بقية حياتهم. واللي حفزهم أكتر إن هم يشتروا المزرعة دي إن كان حواليها أراضي كبيرة ومزروعة، يعني يقدروا يستخدموها علف للحيوانات بتاعتهم. لكن بسبب إن عيلة مايوس سابت المزرعة من أكتر من 7 سنين، فكانت محتاجة لبعض الإصلاحات وبعض التظبيطات. واتفق الزوجين فعلا إن هم يروحوا يقابلوا أصحاب المزرعة القديمة ويشتروها. لكن الغريب إنهم اتفاجئوا لما شافوا إن كل الشبابيك بتاعة البيت متغطية كلها، حتى الأبواب والسرداب كلها مقفولة بإقفال من الحجم الكبير، حتى أبواب الغرف، لدرجة إن الدواليب في البيت حتى دولاب المطبخ كانوا برضه مقفولين بإقفال من الحجم الكبير. وحتى أبواب البيت كانت مقفولة ومربوطة بسلاسل ضخمة متثبتة في الأرض. توم وإيلين أو العيلة الجديدة اللي راحوا يشتروا المزرعة هم افتكروا إن السلاسل دي يعني عشان تثبيت الكلاب بتاعة الحراسة، أو عشان البيت مقفول فيعني أصحابه قفلوه بالسلاسل والإقفال. لكن كان أغرب شيء فعلا، كان في بند موجود في العقد إنهم ممنوع إنهم يحفروا في أي مكان في المزرعة إلا بموافقة أصحاب المزرعة القدام. طبعا هم استغربوا من الشرط الغريب ده، يعني إزاي إن هم يشتروا مكان ممنوع إن هم يحفروا فيه لأي سبب وهو ملكهم، إلا لما ياخدوا تصريح من أصحاب المزرعة الأولانية. لكن الزوجين أغرتهم مساحة المزرعة واتجاهلوا الشرط ده وقالوا هم هيعرفوا منين لو احنا حفرنا بعد ما نشتري المزرعة؟ وبعدين دول ناس كبيرة في السن، يعني مش كل شوية هيجوا ويشوفوا احنا بنعمل ايه. المهم انهم وافقوا على البند الغريب ده في العقد. لكن اللي كان شاغل عقل الزوجين وهي حاجة واحدة اللي كانوا بيفكروا فيها، ايه الحاجة اللي مخوفة اصحاب المزرعة ورافضة ان اللي يشتريها يحفر فيها؟ في اليوم الاول وهم بينقلوا الحيوانات بتاعتهم للمزرعة وبينزلوا حاجتهم للبيت، فوجئوا بحيوان غريب شبه بالذئب كده، لكن حجمه كبير جدا لدرجة انهم قالوا انه حيوان غريب. والاغرب انه ماشي بكل هدوء من قدامهم وهو بيبص ليهم، يعني تعتبر المسافة ما تتعداش الكام متر. لكن توم كان عنده خبرة مع الحيوانات وخصوصا اللي هي المفترسة، ومسك البندقية بتاعته وصوبها نحو الديب. لكن فضل الحيوان الغريب ده يقرب منهم في هدوء واستسلام لدرجة انه ما ظهرش اي نية عدوانية من ناحيته. وبعد ما عدى من قدامهم لقى ان في بقرة من حيوانات توم واقفة لوحدها، فهاجم عليها بكل قوة لدرجة ان راس البقرة دخل في بق الحيوان الغريب ده. لكنك تتخيل حجم الحيوان ده قد ايه، لدرجة انه وصفوه ان هو اكبر من الذئب العادي ب5 مرات. هنا بدأ توم يضرب عليه بالبندقية بتاعته، بالرغم انه ضرب عليه اكتر من 10 رصاصات الا انه ما ماتش، وهرب واختفى بين اشجار الغابة. والكل واقف في ذهول، ازاي ده حصل وازاي ان هو يتضرب عليه بالنار ومفيش فيه خدش في جسمه، حتى مفيش اثار لدم. هنا توم خد ابنه وبدأوا يدوروا على الديب الغريب ده، وفضلوا ماشيين في الغابة تقريبا 1.5 كيلو، وفضلوا ماشيين ورا آثار رجلين الحيوان الغريب ده. وفجأة آثار الحيوان الغريب ده اختفت قدام شجرة، وكأن يا إما الديب دخل جوه الشجرة يا إما طلع فوق الشجرة. يبص فوق على فروع الشجر مفيش أي شيء موجود. طب إيه اللي حصل؟ مفيش أي تفسير، وكأنه اتبخر في الهواء. آثار رجليه موجودة على الأرض واختفت في النقطة دي، راح فين؟ ما يعرفوش. هنا قرروا إن هم يرجعوا تاني. في تاني يوم كانت إيلين زوجة توم قاعدة في العربية على أساس إنهم هيروحوا يشتروا حاجات للبيت، وهي مستنية جوزها في العربية. فجأة شافت الحيوان الغريب ده للمرة التانية ماشي جنب العربية وبيبص عليها، لكن المرة دي كان ماشي جنبه حيوان تاني يعني شبه الكلب. وبعد كده عدوا بهدوء ومشوا بعيد خالص. راحت هي وجوزها وراحوا عشان يشتروا بعض لوازم البيت. وبعد ما رجعوا وحطت الحاجة في المطبخ بدأت توضب الحاجة في أماكنها وبعد كده راحت أوضتها عشان تاخد دش، وخدت الهدوم بتاعتها والفوط. وبعد ما خلصت الدش تدور على الفوطة مش لاقياها. المهم قالت إن هي ممكن تكون نسيتها في الأوضة ونسيت تاخدها معاها الحمام. لبست وقعدت تدور على الفوطة في الأوضة ملهاش أي أثر. المهم راحت المطبخ لقت إن الحاجة اللي وضبتها في أماكنها رجعت تاني داخل الأكياس على ترابيزة المطبخ.
هنا بدأت تشك في نفسها وقالت هي ممكن تكون بتعاني من مرض مثلا أو ضعف في الذاكرة، أو إن اللي بيحصل معاها ده مجرد إن هو تهيؤات. وما قالتش أي حاجة لجوزها واعتقدت إن هي مثلا بتعاني من مرض مؤقت أو شيء. في يوم راحت عند السرداب لقت إن هو مقفول بالسلاسل، ففكت السلاسل والإقفال اللي موجودة على الباب ونزلت. لكن الغريبة إنها لقت الفوطة اللي كانت بتدور عليها موجودة تحت في الدولاب. في الوقت ده حست بالرعب والخوف وسابت السرداب وطلعت تجري بكل قوتها. في الوقت ده كان جوزها برضه بيحصل معاه حاجات نفس اللي بتحصل لمراته، وكان فاكر ان هو كمان بيعاني من مرض او خلل في الذاكرة. بعد مرور كام يوم الست حبت ان هي تطلع تتمشى شوية قدام البيت، وهي ماشية شافت الحيوان الغريب ده للمرة الثالثة، لكن المرة دي كان معاه مجموعة كبيرة من برضه نفس الحيوانات اللي شكله دي. يعني هي قالت ان هي مجموعة من الذئاب بس طبعا حجمها كبير شوية. دخلت البيت بسرعة واتصلت بالشرطة وبلغتهم عن مجموعة من الذئاب موجودة. لكن كان رد الشرطة كان غريب جدا، وقالوا لها أكيد إنك بتعاني من اضطرابات نفسية وممكن اللي انت شفتيه ده يكون مجموعة من الكلاب. وبلغوها إن المكان آمن جدا ويعتبر إن آخر ديب موتوه كان من حوالي 70 سنة، ولغاية النهاردة ما ظهرش أي ديب تاني في المكان. فهنا قرر جوزها ان هو يبني سور حوالين المزرعة، وخصوصا ان هو عنده مواشي تعتبر نادرة وسعرها غالي جدا، وخاف ان الحيوان الغريب ده يفترسهم، وخصوصا ان هو حجمه كبير جدا يعني يقدر يموتهم بكل سهولة. وهنا قرر ان هو يخالف البند اللي موجود في العقد وان هو يبدأ في حفر الارض عشان يبني السور. وبدأ هو وابنه فعلا ان هم يبدأوا في الحفر عشان يبنوا السور، وبدأت الدنيا تليل عليهم فقرروا ان هم يوقفوا شغل ويكملوا تاني يوم، وسابوا المعدات اللي كانوا شغالين بيها ومعدة الحفر. وتاني يوم لما رجعوا عشان يكملوا شغل يدوروا على المعدات مفيش حاجة موجودة. لكن توم لاحظ حاجة غريبة، ان في معدة من معدات الحفر محطوطة فوق شجرة. طب مين اللي رفعها ومين عنده القوة ان هو يقدر يشيل حاجة زي كده يحطها فوق شجرة؟ برضه ملقاش ولا تفسير. وهنا بدأ الرعب يدخل في قلوبهم، وخصوصا ان بدأت المواشي ان هي تختفي من المزرعة. توم خد البندقية بتاعته وفضل يدور على الحيوانات اللي هي بتختفي من المكان، وفضل ماشي على آثار الحيوان اللي هو الغريب. وانتهى به الأمر قدام بركة بيقول إن المية فيها يعني ضحلة، أو إن المية يعني قليلة جدا يعني ما تتعداش توصل لحد الركب. ولقى إن في بقرة من المواشي بتوعه موجودة في قلب البركة دي. هو افتكر في البداية إن هي تكون غرزت في الطين بتاع البركة، وخصوصا إن هي زي ما أنا قلت المية فيها قليلة جدا، فحاول إن هو يطلعها. لكن بعد ما طلعها اكتشف إن هي عبارة عن نص بس. لكن هو استغرب من طريقة موتها، لأن قال إن طريقة القطع بتاعها كأنها تم عن طريق جراحة عالية الدقة. وقرر إن هو يروح يشتري كلاب للحراسة. وفي ليلة سمع صوت فخد البندقية بتاعته وطلع يدور على مصدر الصوت. وهو ماشي على مصدر الصوت لقى إن في نور قوي جدا جاي كأنه نازل من فوق وداخل عنده في المزرعة. فهو افتكر إن في مثلا عربية ولا حاجة كسرت السور السلك ودخلت جوه المزرعة. فضل ماشي على مصدر الضوء ده، لكن كل ما يقرب منه يبص يلاقي ان الضوء بيبعد، كل ما هو يقرب يلاقي الضوء بيبعد. الكلاب اللي كانت معاه جرت على مصدر الضوء واختفت. فضل يدور عليهم لكن طبعا الدنيا ليل فمش شايف اي حاجة، فقرر ان هو يرجع ويبقى يدور عليهم تاني. ومع اول ضوء النهار طلع يدور على الكلاب بتاعته، لكن ما لقاش اي شيء موجود ليه ولا كأن لهم اي اثر غير كومة موجودة على الارض محروقة. وهنا حس بالمصير اللي واجهه الكلاب بتوعه. ومع مرور الأيام بدأ الوضع يزيد خطورة، وبدأ أولادهم يشوفوا أشكال غريبة على هيئة بشر بتمشي بالليل في المزرعة، لدرجة إن هم بدأوا إن هم يخبطوا على الإزاز بتاع الشبابيك من بره، وبدأوا فعلا يغطوا الشبابيك تاني زي ما كانوا رايحين يستلموا البيت في الأول. وحسوا إن الخطر ما عادش بس على الحيوانات وبس، لا ده كمان إن هم ممكن يحصل لهم حاجة. وبدأت القصة فعلا تتعرف هناك في المكسيك، وبدأ الصحافة والتلفزيون يبدأوا يروحوا المزرعة دي عشان هم يصوروا. وفعلا في واحد من الصحفيين قدر إن هو يصور الحيوان الغريب ده وهو بيحاول إن هو يعدي السور الحديد. ومع طلب المساعدة من العائلة اللي موجودة في البيت بدأت الصحافة تكثف نشر الخبر، وقررت بعثة علمية إن هي تروح تكتشف المكان وتشوف فيه إيه الظواهر الغريبة اللي بتحصل فيه. لكن البعثة ما قدرتش إنها تثبت أي شيء، وقرروا إن هم يسيبوا المزرعة ويمشوا.
في التسعينات كان في مجموعة بيهتموا بالظواهر اللي هي الخارقة للطبيعة، وكان بيمولهم راجل أعمال غني، فقرروا إن هم يساعدوا العيلة دي. وفي التسعينات كان بدأت الأدوات اللي يستخدموها تبقى أكتر تطور من اللي كانت موجودة قبل كده. وفعلا راحوا هناك المزرعة وبدأوا ينشروا كاميرات في كل مكان في المزرعة، حتى في المكان اللي فيه تربية المواشي. لكن لاحظوا حاجة غريبة جدا، إن في ظاهرة بتحصل إن بيجي فيه صوت غير مفهوم وبعد كده بيتبعه ضوء قوي جدا. في الوقت ده كل المواشي اللي موجودة بتتجمد مكانها بطريقة غريبة، فقرروا هنا إن هم يحطوا علامات على كل بقرة موجودة على أساس إن يشوفوا البقر اللي بيختفي ده بيروح فين. وهم بيقوموا بوضع العلامات دي على المواشي بتاعت الراجل، وانتهوا من وضع كل العلامات بصوا لقوا ان الحيوانات اللي اتحط لها العلامات في الاول بطنها مشقوقه بطريقه غريبه جدا وبدقه عاليه ما يعملهاش الا جراح ومحترف كمان. طب ده تم ازاي وهم كلهم واقفين في نفس المكان؟ مفيش اجابه للسؤال. وبرضه البعثه دي ما قدرتش تكتشف اي شيء بيحصل في المزرعه دي، وهنا قرروا ان هم يمشوا. ولغايه النهارده المزرعه دي محدش يعرف ايه اللي بيحصل فيها. هل هي تجارب سريه امريكيه واستنساخ لكائنات غريبه احنا اول مره نسمع عنها او حتى ان احنا نشوفها، ولا هو فعلا المكان ده بينزل فيه الكائنات الفضائيه، ولا الاسطوره بتاعت الساحره بتاعت قبائل النفاذ حقيقيه؟ الحقيقه الوحيده الموجوده ان المكان ده هو الاكثر رعب على وجه الارض. يا ريت احب اسمع ارائكم. هل اللي بيحصل ده هي فعلا مشاريع امريكيه سريه، هي كائنات فضائيه، ولا هي فعلا اسطوره للساحره الموجوده؟ بتمنى ان تكون القصه النهارده عجبتكم، ويسعدني جدا الاشتراك وتفعيل زر الجرس. شكرا لكم، السلام عليكم، مع السلامه. قصتنا النهارده حصلت في المكسيك، ودي تعتبر تاني حلقة أنا بتكلم فيها عن المكسيك والظواهر الغريبة اللي بتحصل هناك. مدينة الملاهي دي اسمها رينو ماجيكو، وكانت من كتر ضخامتها ومساحتها الكبيرة وأحدث الألعاب الموجودة فيها كانت بتنافس مدينة ديزني لاند الموجودة في أمريكا. لكن إيه اللعنة اللي صابت مدينة الملاهي دي وخلتها إن هي محرم على البشر دخولها؟ في البداية رينو ماجيكو ما كانتش مجرد ملاهي عادية، كانت بتعتبر مدينة كاملة للألعاب. وكانت رينو ماجيكو في يوم من الأيام بتنافس أشهر مدن الألعاب والملاهي في العالم، هي ملاهي ديزني لاند. وطبعا زي ما أنا قلت في البداية إن هي كانت في المكسيك، تحديدا في مدينة اسمها فيرا كروز، وكانت تعتبر أكبر مدينة ألعاب موجودة في المكسيك. تم افتتاحها عام 1988، وكانت بتحتوي على حمامات سباحة وملاعب كرة قدم وقصر كامل من الألعاب، بخلاف أكثر من 20 لعبة متنوعة وأماكن كتيرة لإقامة الحفلات وأعياد الميلاد. ده كمان كان فيها مسرح كبير ومطاعم بمختلف أنواعها. ده غير كمان كان فيها حديقة حيوان بمساحة كبيرة جدا، وكانت بتعتبر مشروع ترفيهي متكامل بينافس مدينة ديزني لاند الأمريكية. لكن رينو ماجيكو اتهجرت وما عادش حد بيقرب منها بعد ما كانت المكان المثالي للعائلات والأطفال اللي بيروحوا يلعبوا هناك. أصبحت مكان محرم على دخول البشر وممنوع إن أي حد يقرب منها. طب إيه اللي حصل وخلاها إن هي تكون مدينة مهجورة؟ البداية لما في مجموعة حبوا إن هم يشتروا الأرض دي، خصوصا إن هي كانت مساحتها كبيرة تصلح إن هم يعملوا أكبر مدينة ملاهي في المكسيك. لكن واجهتهم مشاكل كبيرة لما جم عشان إن هم يبدأوا في البناء، وخصوصا مشكلة ملكية الأرض، لأن الأرض دي كانت عبارة في الأول عن مقابر قديمة، وكان فيها قبور كتير وقديمة جدا يمكن من مئات السنين لدرجة ما هماش عارفين، ومهجورة من سنين طويلة لدرجة إن ما عادش حد بيدفن فيها أساسا. وكان أكبر قرار غلط اتخذوا الناس اللي عايزين يبنوا المدينة دي إن هم ينقلوا الأجسام بتاعت الموتى لمكان تاني عشان إن هم يعملوا أكبر مشروع ترفيهي في المكسيك. وبالفعل بدأوا إن هم ينقلوا المقابر والجثث المدفونة تحت على أساس إن هم ينقلوهم في مكان يكون بعيد شوية.
لكن كانت بتواجههم مشاكل من البداية. يعني كانت من ضمن المشاكل إن هم مش عارفين يتواصلوا مع أهل الناس المدفونة على أساس إن هم يجي ياخدوهم وينقلوهم في أماكن تانية. ده غير إن كان في بعض التراب مدفونة تحت الأرض بأعماق كبيرة، غير كمان إن كان في جثث مدفونة أساسا بدون أي تابوت. فهنا قرروا إن هم يردموا عليهم ويبنوا فوق منهم مدينة الألعاب الترفيهية. وطبعا فضلت الجثث والأجساد دي موجودة تحت الأرض، والناس فوق منهم بتلعب وتحتفل ومش عارفين بالماضي بتاعت الأرض. في البداية كل شيء كان ماشي بشكل طبيعي وعادي جدا لحد سنة 1995، وهنا إدارة الملاهي بدأت تلاحظ حاجات غريبة بدأت تحصل لحديقة الحيوانات والحيوانات اللي موجودة جواها. في البداية لاحظوا إن الحيوانات تصرفاتها مش طبيعية، ده غير إن هي على طول بتكون شاردة الذهن أو إن هي بتبص في مكان معين وكأنها بتبص على حاجة معينة ومعمول لها زي تمويل مغناطيسي. وبعد كده بدأت الحيوانات إن هي تتعب وتموت، وده على اختلاف أنواعها. فطبعا كان الموضوع ده عمل لهم حيرة كبيرة، وخصوصا إن الحيوانات أساسا ما كانش بيظهر عليها أعراض المرض قبلها بفترة. افتكروا إنه ممكن يكون في فيروس في الهواء أو في مثلا أو ميكروب معين هو اللي بيصيب الحيوانات. لكن الأغرب إن حتى الحيوانات اللي معروف إن المقاومة بتاعتها قوية برضه بتموت. طهروا وعقموا الحديقة أكتر من مرة، لكن الحيوانات برضه بتموت. وطبعا عشان سمعة المكان فكان الحيوان اللي بيموت كانوا بيستبدلوه بحيوان تاني جديد أو يحطوه في نفس المكان، لكن كان برضه ما يعديش يومين ويموت. فهنا قررت إدارة الملاهي إن هي تقفل حديقة الحيوان. بعدها تقريبا بيومين كان في جوه الملاهي كان في زي كرنفال أو زي احتفال، وكانت مدينة الملاهي زحمة والكل فرحان وزحمة. لكن الفرحة والسعادة دي ما دامتش. طبعا كلنا عارفين لعبة قطر السرعة، فاللي حصل إن في عربية من العربيات بتاعة القطر خرجت عن السكة، وانتوا عارفين طبعا القطر ده بيبقى ماشي بسرعة عالية جدا. فطبعا اللي كانت راكبة في العربية وقعت وماتت. ومع الزحمة كان في مهرجان زي ما أنا بقول في اليوم ده، الناس لما شافوا الحادثة حصلت حالة من الفزع وهلع والكل بدأ يطلع يجري. وطبعا لما اتحقق في الحادثة اكتشفوا إن القطر سليم والسكة اللي كان ماشي عليها سليمة مفيش فيه أي مشاكل. طب إيه اللي حصل؟ محدش يعرف، لكن كان العاملين في الملاهي عارفين إن في حاجة مش طبيعية بتحصل في المكان، وكانوا على طول بيرددوا إن في لعنة بعد ما صابت الحيوانات بدأت إن هي تصيب البشر. بعد حادثة البنت دي بكام شهر بدأ أكتر من عامل يحصل له حوادث هناك في الملاهي وبرضه يتوفوا، لدرجة إن في عاملين كتير بدأوا إن هم يخافوا ويسيبوا الشغل ويمشوا، والوضع فعلا بدأ إن هو يتدهور، لدرجة إن إدارة الملاهي بدأ يوصل لها شكاوي كتير جدا من الناس الزوار بحاجات بتحصل ليهم ولولادهم هناك. وكانت معظم الشكاوي بتتكلم عن وجود خيالات بتتحرك، وإن في حاجة زي اللي بتشد ولادهم في حوض السباحة وبتحاول إن هي تغرقهم. لكن كانت أغرب الشكاوي وكان بكميات كبيرة برضه. كان هناك موجود في الملاهي كان في قلعة كبيرة جدا، وكانت مبنية على نفس طراز قلعة ديزني، حتى نفس الشخصيات. يعني كان في تمثال سنو وايت وكان في تماثيل الأقزام السبعة. وكانت معظم الشكاوي كانت بتتكلم إن مثلا تمثال سنو وايت بيغمز بعينه، أو إن هي بترمش، أو إن في مثلا بتبتسم. وكان في بعض الأطفال بتشتكي لأهاليها إن تماثيل الأقزام السبعة بتعتدي عليهم بالضرب، أو إنها عايزة تغرقهم في حمام السباحة. ده غير إن معظم العمال كانوا بيشتكوا إن التماثيل اللي موجودة في القلعة يجوا تاني يوم يلاقوهم في الحديقة تحت. وطبعا بعد الشكاوي الكتيرة اللي بدأوا الزوار والأهالي يقدموها لإدارة الملاهي، وخصوصا تماثيل الأقزام السبعة وسنو وايت، لدرجة إن في ناس أكدوا إن التماثيل فعلا بتتحرك. وبدأ الموضوع ينتشر لدرجة إن بدأ الصحافة والتلفزيون يبدأ إن هو يتكلم في الموضوع ده. وكان مسؤولين الملاهي كانوا دايما يطلعوا ينفوا إن في حاجة زي كده فعلا بتحصل، لغاية ما في فعلا عيلة راحت هناك وصورت التمثال وهو بيحرك عينه. وهنا التلفزيون نشر الفيديو، الناس كلها لما شافت الفيديو
جالهم خوف ورعب من مدينة الملاهي، وبدأوا الناس يهجروا المدينة دي خالص، محدش يروح فيها. وكمان شهادات العمال اللي كانوا هناك، واحد من العمال بيحكي وبيقول إن بعد ما الزوار بيمشوا والملاهي بتقفل، بيبدأ هو وزمايله في تنظيف المكان. وهنا سمع صوت جاي من القلعة، صوت ضحك وصوت زعيق وهزار. فهو افتكر إن بعض الشباب يعني لسه ما مشوش وكده وقاعدين لسه جوه، فراح عشان يحذرهم ويقول لهم إن هم يخرجوا خلاص، يعني الملاهي خلاص قفلت. فلما طلع فوق على مصدر الصوت ملقاش أي حاجة، لكن بص لقى إن التماثيل بتتحرك من مكانها، والأصوات اللي سمعها دي خارجة منها. وهنا خرج بسرعة من المكان وقرر إنه يسيب الشغل في الملاهي. بعد كده بدأ الأعداد الناس تقل خالص إن هم يروحوا الملاهي، لدرجة إن أصحاب المكان بدأوا إن هم يخسروا. وهنا قرروا إن يقفلوا الملاهي. حاولوا يعملوا لها دعاية من أول وجديد، لكن خلاص خدت سمعة سيئة، ما عادش حد بيروح. فقرروا إن هم يبيعوا الملاهي، لكن مفيش أي حد عايز يشتريها. فقالوا حتى يبيعوها ولو مجرد إن هي حتة أرض، برضه محدش عاوز يشتري. ولغاية النهاردة ما زالت موجودة، لكن هي عبارة عن مدينة أشباح، وما عادش حد بيجرؤ إن هو يروح هناك أو حتى إن هو يمشي جنبها. ومن خطورة المكان ده، المسؤولين في المكسيك قرروا إن هم يقفلوها نهائي. وبدأ المغامرين اللي بيحبوا استكشاف الأماكن اللي زي كده يروحوا يشوفوا إيه اللي هناك، ويصوروا الأماكن والتماثيل اللي ما زالت موجودة لسه هناك. وفي مجموعة من الشباب قرروا إن هم يروحوا الملاهي دي، وفعلا راحوا ولقوا سنو وايت والأقزام السبعة موجودين في حديقة الملاهي. الغريب إن كل ما يطلعوهم فوق في القلعة، وفي هناك يوتيوبر مشهور جدا في المكسيك اسمه آلين مولر، هو معروف إن هو بيروح في الأماكن اللي هي زي كده والأماكن المهجورة، ويروح يصور هناك وينزل على اليوتيوب. وهنا المتابعين بتوعه طلبوا منه إن هو يروح الملاهي دي ويصور لهم هناك، ويأكد لهم كمان هل هي فعلا مسكونة بالأشباح، ولا هي مجرد إن هي إشاعات وأساطير طلعت عن المكان ده، وهو بس مجرد إن أصحابها قفلوها لمجرد إن هم خسروا. والمغامر ده فعلا راح يصور هناك، وكان الوقت بعد الساعة 10 بالليل. لكن الغريب إن لقى الأضواء بتاعت الملاهي لسه شغالة، وفعلا صور تمثال سنو وايت والأقزام السبعة وهم موجودين في الحديقة بتاعت الملاهي، زي ما الناس ما كانوا بيقولوا إن هم لما بيروحوا هناك يلاقوهم في الحديقة بتاعت الملاهي تحت. لكن الأغرب إن هو صور تمثال سنو وايت وهو بيمشي وبيتحرك من مكان لمكان. اتمكن فيلم سجين سبعة من الحصول على شهرة واسعة جدا ونقد شديد من الجمهور والنقاد حتى بعد عرضه. وللكتير ما يعرفوش إن قصة الفيلم ده اتاخدت قصة حقيقية فعلا حصلت في تركيا من فترة طويلة. بداية الفيلم ده أو الأجزاء كانت سنة 2014 لما تركيا عملت جزء منه. وقتها عمل ضجة كبيرة جدا هناك، وكان فيلم مرعب مميز الصراحة. أنا شفت الجزء الأولاني منه، وبصراحة هو مرعب، لكن كانت أحداثه عادية يعني، واتعمل أكتر من جزء بعدها. لكن الصراحة أنا مشوفتش الجزء الأخير هو النسخة الأندلسية، وهو برضه اتعمل بنفس الاسم ونفس الأحداث. أنا فعلا بحب أفلام الرعب، لكن الرعب عندي ليه حدود ما أقدرش أتخطاها الحقيقة. ونبدأ بقصة الفيلم. هديكوا نبذة كده يعني عن الفيلم يعني. قصة فيلم سجين سبعة هو بتدور حوالين بنت بتحب ابن عمها، وهو متجوز وعنده أطفال، لكنها بتحبه لدرجة الهوس وعايزاه يتجوزها بأي طريقة. فلما عرضت عليه إنه يتجوزها، طبعا هو رفض لأنه متجوز وعنده ولاد. فهتروح لساحر عشان يعمل سحر،
وطبعا هيكون سحر تفريق عشان إن هو يطلق مراته ويتجوزها هي، وهتطلب من الساحر إنه يعمل لها سحر أسود لمرات ابن عمها. وطبعا جايبين أصلا الساحر شكله مرعب لوحده. المهم الساحر ده هيقول لها السحر ده بالذات مفيش فيه هزار، لأنه أخطر أنواع السحر الأسود. ومع تصميم البنت الساحر هيقول لها خلاص، طب أنا هخليك تكلم الجن بنفسه. بصراحة أول مرة أشوف ساحر عنده ضمير وبينصحها قبل ما يضر حد. وفهمها على خطورة السحر ده، إنه بيسلط جن ومش أي جن، ده من أخطر أنواع الجن الكافر، لغاية ما يدمر حياة الشخص ده، وبعد 6 أيام بيموت الشخص. وفعلا هتكلم الجن اللي هيقول لها ابعدي عن ابن عمك، لأن موتك هيكون على إيدك، وهتمشي لكن الغيرة جواها. لكن لما هتشوف إن ابن عمها سعيد ومبسوط مع مراته، هترجع تاني للساحر إن يعملها السحر، وهتديله كل فلوسها وذهبها وتقول له اللي انت عاوزه انا اديهولك. وهيقول لها مش الجن حذرك من ابن عمك، فهتصمم انه يعمل لها السحر حتى لو هيكون على موته. هنا الساحر هيطلب منها طلبات لزوم السحر، وهيطلب حاجات خاصة بمرات ابن عمها. هتروح عشان تزورهم عشان تجيب الحاجات دي، زي ما بيقولوا كده القطر بتاعها. هتروح عشان تزورهم عشان تجيب الحاجات الخاصة بيها دي. وفعلا هتدخل الحمام وهتلاقي زي مشط وفيه بقايا من شعرها. ومش هتكتفي بكده وبس، لا، هتجيب حاجة خاصة بيها. طبعا أكيد الكل عارف أنا أقصد إيه. وهتروح للساحر وتديله الحاجات اللي جابتها، وهو هيبدأ في عمل السحر. وقال لها البيت ده هيتدمر، وبعد 6 أيام بالظبط مراته هتموت. وفعلا بتحصل لهم أحداث مرعبة، وبعد 6 أيام مراته بتموت. لكن النهاية مش هتقف على كده، بالعكس هتبقى مأساوية على الجميع. والسحر هيتقلب على الساحر، وهي كمان هتموت، وابن عمها هيموت. شوفوا بقى السحر بيعمل إيه في أي بيت، ويدمره ويأثر على الإنسان، وحتى ممكن يسبب في وفاته. طب بعد ما أنا حكيت الفيلم إيه الخطورة اللي فيه؟ طب ما هو حلو أهو، بيحذر الناس إن محدش يعمل سحر على أساس إنه هيدمر حياته وحياة غيره. إيه بقى الخطر اللي فيه؟ والكل بيحذر ليه من الفيلم ده بالذات؟ الفيلم ده يعتبر من أخطر الأفلام، لأنه تخطى إنه مجرد فيلم رعب. أولا الفيلم فيه إهانة للدين، إن جايبين فيه قراءة للقرآن مع صوت موسيقى، مع واحد بيعمل سحر، وجايبين لك واحد بيعمل سحر فعلا يعني يعتبر حقيقي. كمان جايبين إن البنت اللي الساحر بيساعدها لابسة لبس عليه آيات قرآنية، وحواليها 5 مصاحف عليهم دم، والمكان نفسه كله قذارة، وده إهانة للقرآن. تاني حاجة تعليم السحر الأسود خطوة بخطوة، وده يعتبر من السبع الموبقات، يعني يعتبر شرك بالله والعياذ بالله. تالت حاجة ومن أخطر الحاجات، إن في رسايل بتتبعت للعقل الباطن في منتهى الخطورة عن طريق موسيقى معينة في الفيلم بترددات بتأثر على العقل الباطن بصورة مباشرة. ده في أنواع من الموسيقى بتتعزف بطريقة معينة، مجرد إن أنت تسمعها بتحضر لك جن. رابع حاجة، في مشاهد مرعبة وقتل حيوانات وهياكل عظمية حقيقية فعلا، وبيتقال عليها تعاويذ حقيقية قدام الشاشة. يعني ممكن تسبب تأثير نفسي ضار جدا صعب العلاج منه. الفيلم فعلا مش مريح. خامس حاجة والأخطر، إن الساحر بيتكلم بطلاسم وتعويذات حقيقية فعلا لاستحضار أنواع معينة من الجن، تعتبر من الأشد خطورة. من الآخر استخدام أكتر من الآخر هو استخدم أكتر نوع سحر خطورة، وهي التعويذة البرهاتية. ومن أخطر أنواع التعويذات وفيها أذى للإنسان. هتعرض اللي يشوف الفيلم لخطر التلبس واستدعاء أخطر أنواع الجن لبيتك. وعشان كده كل المشايخ حرموا مشاهدة الفيلم ده، لأنك هتسمع الطلاسم دي وهتتقال في بيتك، وكده أنت بتعرض نفسك وعيلتك للخطر. الموضوع بجد خطير ومش بسيط. تعاويذ الفيلم دي صحيحة وسحر أسود كامل بيتنفذ قدامك، هيضر كل اللي هيتفرج على الفيلم. وسادس حاجة، حرام إنك تتفرج على سحر بيتعمل قدامك، ده غير إهانة للقرآن. ومعظم الشيوخ حذروا تحذيرات شديدة من الفيلم ده. الفيديو اللي أنا عامله ده والله للتحذير والتوعية. بلاش الفيلم ده لو خايف على نفسك وعلى عيلتك. ولو أنت مش خايف على نفسك وتحديت تحذيرات الشيوخ،
يبقى اتفرج عليه بعيد عن بيتك، خاف على أهل بيتك وعلى بيتك. يا جماعة المواضيع دي مش سهلة وبسيطة. الجن ده حاجة مش حاجة لطيفة وكيوت كده حاجة حلوة، لأ. دول لو فعلًا كانوا يعني فيهم خير ما كانش ربنا خفاهم عننا. يا جماعة المواضيع دي خطر، خطر، خطر. وللأسف التجربة دي ما كانتش الوحيدة اللي حصلت في السينما. هاقول لك على مفاجأة، إن في فيلم نزل سنة 1988 وهو فيلم مصري، اتعمل فيه نفس التعويذة دي، وكان الفيلم كان اسمه عَدَل ينطق. الفيلم كان بطولة عزت العلايلي ومعاه إيمان، وكان المخرج ياسين إسماعيل ياسين. المخرج حَب المخرج حَب يعمل حاجة جديدة، وإنه ما يجيبش ممثل يعمل دور معالج المحل، لأ جاب ساحر فعلًا حقيقي، واتفق إن هو يقول يعني أي كلام كده على شكل تعويذة عشان يعني يدّي واقعية في الفيلم. وقتها جابوا ساحر اسمه السيد الحسين الفلكي، يعني كانوا بيقولوا في الوقت ده إن الراجل ده كان أشهر واحد في عالم الفلك والسحر والحاجات دي، لدرجة إن في ممثلين ولاعيبة كورة وناس مشهورة في المجتمع حتى في السياسة يعني، كانوا بيتعاملوا مع الراجل ده. لكن الساحر ده كان الله أعلم بنواياه، لكن هو في الآخر غفّل المخرج وغفّل الجميع في التصوير وقال تعويذة البرهاتية الحقيقية، وعمل مشاكل كتيرة فعلًا في التصوير. حتى اللي كان واقف على الكاميرا كان بيقول بيشوف أطياف أشباح قدّام الكاميرا معاه. المهم الساحر ده ربنا كان أعلم بنواياه. المهم هو غفّل الكل وغفّل المخرج، وفي التصوير قال التعويذة البرهاتية الحقيقية، وعمل مشاكل كتيرة فعلًا في تصوير الفيلم، لدرجة إن كان المصورين وهُم بيصوروا كانوا بيقولوا إنه بيشوفوا أشباح قدّام الكاميرات. كمان الممثلين والناس اللي شغالين كانوا بيشوفوا حاجات غريبة جدًا. والأخطر إن السينما اللي اتعرض فيها الفيلم لأول مرة اتحرقت. بيقولوا التعويذة البرهاتية دي اللي يقدر إن هو يقولها بالطريقة الصحيحة لأنها طريقة معينة كده إن هي تتقال بيه، وترنيمة معينة كده أو إيقاع معين كده تطلع بيه، يعني مش أي كلام يتقال. وقالوا إن اللي بيقدر إن يقول التعويذة دي 10 بس على مستوى العالم، وطبعا هي بتتقال بلغة الجن. وخطورة التعويذة دي إن هي بتجبرهم إن هم يحضروا في الوقت والحال، حتى لو كانوا يعني ملوك الجنة نفسهم، لازم يكونوا طوع أمر. الراجل ده كان خطير جدًا، يعني سمعت إن هو كان بيحبس الجن نفسهم، كان بيعمل لهم أعمال. أنا عمري ما شُفت كده واحد فوق ده بيعمل للجن نفسه أعمال. يعني أنا مش عارف. ولو تحبوا إن إحنا نبقى نتكلم عنه في مرة تانية، اكتبوا لي بس وأنا إن شاء الله هانزّل فيديو عنه. المهم الراجل ده بعد فترة مات، لكن كان موته فيه لغز، ولغاية النهاردة ما حدش عارف هو مات إزاي، والقضية بتاعته اتقفلت. ما حدش يعرف هل هو مات يعني. وحصل مشاكل كتيرة للناس اللي اتفرجت على الفيلم ده وخصوصًا في بيتي. الحقيقة أنا شُفت الفيلم ده وأنا صغير وفضل معلق معايا يمكن لدلوقتي. هنا السؤال المهم، ليه مخرج سجين بالذات جاب سحر؟ وهنرجع لفيلم سجين. السؤال المهم، ليه المخرج جاب ساحر فعلًا يستخدم طلاسم حقيقية وحيوانات ميتة حقيقية؟ ما هو ممكن يجيب مثلًا إن هو بيعمل كسحر، بس حتى الحيوانات اللي بيستخدمها يعني حاجات يعني زي البلاستيك أو الديكورات وكده. وليه عمل السحر كله خطواته الصحيحة خطوة بخطوة؟ يعني إيه الهدف من كده؟ هل ضرر الناس اللي هتتفرج على الفيلم؟ يعني تخيل الفيلم ده هيشوفه كام مليون، أو كام العدد اللي هيشوفوه. تخيل إن الناس دي ممكن فعلًا تتضر. طب دي فعلًا حاجة اللي هي مقصودة؟ وإيه معنى سجين؟ معظم العلماء اللي اتكلموا عن سجين قالوا إن هو كتاب متسجل فيه أسماء المجرمين والكافرين، محطوط في 7 أرض. وقالوا إن السجين ده اللي هو يعني زي ج جمع لكلمة سجن يعني. وفي ناس تانية اتكلموا قالوا إن السجين ده وادي في جهنم، ويعتبر في أعمق نقطة في قاع جهنم، وهتكون مكان للمجرمين والكافرين. وكده يبقى عرفنا هو ليه سمى الفيلم بسجين.
قمة أحد التلال قريبة من مدينة ليوفيل الأمريكية. في هناك شبح لمبنى ضخم جدا متكون من 5 أدوار. أول ما قدرك يقع على المبنى ده هيصيبك حالة من الخوف والرعب الشديد. مبنى مهجور من سنين طويلة جدا، كأنه غرقان في أقصى درجات الظلم. مبنى في قمة الضخامة، وبرغم ضخامته دي لكنه مهجور من سنين طويلة بدون ما حد يستغله. في مدينة ليوفيل الأمريكية في مبنى مهجور بيتكون من 5 أدوار هناك، إلا إن المبنى ده مش زي بقية المباني. غير الغموض والأحداث الغير منطقية اللي بتحصل هناك واللي حيرت كتير من الناس، والبعض هناك أكد إنه بيشوف طفل صغير بيلعب كورة بالتلج بيظهر ويختفي فجأة وسط الظلام. وكمان بيشوفوا طفلة يعني ما يتعداش عمرها ال7 سنين بتلعب هناك وتظهر وتختفي في ممرات المستشفى المرعبة دي. ده غير كمان الست اللي بيشوفوها وتبقى لابسة هدوم زي المقطعة وإيديها على طول غرقانة بالدم وتفضل تصرخ وتطلب النجدة. وعشان كده المستشفى دي خدت لقب أكتر مستشفى مرعبة في العالم، وهي مستشفى ويفرلي هيلز. إيه حكاية المستشفى الغريبة دي وإيه اللي حصل فيها وخلاها توصل لكده؟ المستشفى دي اتعملت لعلاج مرض السل في الوقت ده، وكان مرض جديد ما كانش له أي علاج وما كانش حد يعرف إيه هو يعني طبيعة المرض ده، وكانوا مسميينه مرض الموت الأبيض. والأطباء في الوقت ده اعتقدوا إن علاج السل هو الراحة التامة والتعرض لأشعة الشمس المباشرة، وإن يكون الهواء نقي جدا. وعشان كده هم اختاروا مكان على تلة عالية وفي منطقة تعتبر منطقة ريفية. وكانت من ضمن المصحات اللي اتعملت هي مصحة ويفرلي هيلز، واللي اتبنت في ولاية كنتاكي عام 1910. واتبنت مكان مدرسة قديمة كانت بتعود للقرن ال19. كانت في البداية عبارة عن دورين، وكانت يعني ما بتستوعبش أكتر من 20 سرير، وكانت مبنية من الخشب. وفي العشرينات ومع انتهاء الحرب العالمية الأولى ووقوع العساكر كان أغلبهم مصابين بالمرض ده، وخصوصا العدوى انتقلت من جبهات القتال اللي كانوا فيها. المرض اتفشى بطريقة وبصورة غير طبيعية، وعشان كانت المصحة دي يعني تعتبر مبنية بالخشب وما كانتش برضه فيها التطورات اللازمة كأي مستشفى، فاتهدت. وسنة 1924 تم بناء المستشفى على شكلها اللي هو موجود حاليا. وطبعا كانت طرق العلاج بدائية جدا ويعني تعتبر شديدة القسوة يعني، لكن مع إن ما كانش فيه علاج في الوقت ده للمرض ده، لكن الغريب إن كان في بعض حالات كانت فعلا بيتم شفائها وكانت بتخرج من المستشفى، والأغلب كان بيموت. وكان من ضمن طرق العلاج إن كانوا بيخرجوا المريض بالسرير بتاعه ويطلعوه بره يتعرض لأشعة الشمس، سواء بقى كان في عز الشتاء في أي درجة من الدرجات وأي فصل من الفصول، كانوا يطلعوه يتعرض لأشعة الشمس والهواء لساعات طويلة. والدكاترة نفسهم ما كانوش يعرفوا إيه طبيعة المرض ده، فكانوا بيستخدموا المرضى بتوعهم كأنهم بالظبط فئران تجارب. ومن أسوأ بعض أنواع العلاج اللي كانوا بيستخدموها مع المرضى إن كان في بعض حالات بيشيل من القفص الصدر عنده ضلع أو ضلعين، إن كان يعتقد يعني إن كده بيسيب مساحة واسعة إن الرئة تعرف تتمدد وتعرف تاخد النفس بكل راحة. وفي أغلب الحالات كانوا بعد ما كانوا بيشيلوا ضلع أو اتنين من القفص الصدري كانوا بيسيبوا الصدر مفتوح، يعني على أساس إن الرئة تتعرض لأشعة الشمس المباشرة. يعني مش عارف الناس دي كان عندهم طب بجد ولا ده إيه ده؟ لا، والأغرب بقى كان في بعض الحالات اللي هي المتأخرة كان خلاص بقى اللي هو المريض الميؤوس منه كانوا بيحطوا بالونة جوه في الرئة وبعد كده ينفخوها على أساس إن الرئة تتوسع يعني. وطبعا في الوقت ده مع بقى طرق الطب اللي كانوا بيستخدموها مع المرضى، فكان أغلب الحالات بتموت. فكان في ممر أو نفق طويل يعني طوله ممكن 150 متر كان مبني تحت المستشفى، وده اللي كان بيموت كانوا بيخرجوه من النفق ده على أساس إن يعني بقية المرضى معنوياتهم ما تتأثرش. واتقال إن العاملين اللي كانوا في المستشفى كانوا بيتعاملوا حتى مع الجثث بطريقة يعني غير آدمية، يعني كانوا مفيش احترام حتى لحرمة الميت، فكانوا بيسحبوهم أو يدحرجوهم كده زي اللي بيدحرج برميل، وبعد كده
حطوهم فوق بعض في النفق ده، الله أعلم بقى هل كانوا بيدفنوهم ولا كانوا بيحرقوهم، مش عارف، بس النفق ده خد سمعة سيئة جدا. ومعظم قصص الرعب اللي طلعت على المستشفى دي طلعت على النفق ده بالذات. في وقتها معظم الناس ما كانوش يعرفوا المستشفى دي ايه الهدف منها، لدرجة إن هم قالوا إن هم بيجيبوا الأسرى على أساس إن هم يعذبوهم في المكان ده، ما كانوش يعتقدوا إن هو مستشفى يعني. وكان البعض الآخر كان بيفتكر إن هي مستشفى للأمراض العقلية والناس المجانين، وكان بيتم العلاج بتاعهم في المكان ده. وفضلت الإشاعة بتاعت إن هي مستشفى للمجانين دي فترة كبيرة يعني. ومع موت أكتر الحالات اللي كانت في المستشفى، سواء كانت بقى نتيجة المرض أو نتيجة التجارب اللي كان الدكاترة بيعملوها فيهم، فالمستشفى اكتسبت سمعة زي يعني مش عايز أقول سمعة سيئة جدا. وبدأت أمور كمان غريبة وغير طبيعية تحصل هناك حتى للناس اللي شغالة في المستشفى. فهنا قررت الحكومة إن هي تقفل المستشفى نهائي سنة 1981، بالرغم إن هو تعرض لعمليات تخريب ونهب وسرقة، لكن المبنى فضل موجود لحد النهاردة من غير ما يقع منه حجر واحد. وهنا بدأ الناس اللي هي المشردين والناس اللي هي ملهمش مكان يباتوا فيه، فبدأوا إن هم يستغلوا المستشفى دي إن هم يخشوا يناموا جوه. لكن الحاجات اللي كانوا بيشوفوها خلتهم إن هم ما يفكروش إن هم يروحوا هناك نهائي، حتى لو هيناموا في الشارع. ومع انتشار القصة بدأ الناس اللي هي اللي بيحبوا مغامرات الرعب وكده بدأوا إن هم يروحوا عشان يستكشفوا المكان ده. ومعظم اللي راحوا هناك أكدوا إن هم كانوا بيشوفوا طفل بيلعب كورة بالتلج، ده غير البنت اللي هي الصغيرة اللي كانوا بيشوفوها تظهر وتختفي في قلب الممرات اللي جوه المستشفى. وصوت الصريخ اللي كان بيطلع في كل مكان في المستشفى بطريقة مرعبة جدا. وهنا الكل بعد عن المستشفى دي نهائي، حتى اللي كان بيعتبر نفسه أقوى واحد ما بيخافش من الجن كان بيحاول إن هو يتجنب إن هو يروح المكان ده. وفي سنة 2001 في 2 اشتروا المبنى ده على أساس إن هما يعني لقوا إن هو بقى قصص الرعب، فقال لك إن إحنا نستغل الترند زي دلوقتي، وقالوا إن هما يفتحوها زي معلم سياحي كده، وخصوصا الناس اللي بتحب الرعب والحاجات دي يروحوا يزوروا المكان ده. وفعلا اللي بيروح لحد النهارده بيقول إنه بيسمع أصوات غريبة وصوت صريخ، ده غير كمان إن الأبواب والشبابيك بتتفتح وتتقفل لوحدها، النور بيفتح ويتقفل لوحده. يعني حاجة مرعبة بصراحة في المستشفى دي. وخصوصا المعظم أكد النفق اللي موجود تحت المستشفى بيطلع منه يعني زي صرخات بطريقة مرعبة جدا، وسموا النفق ده باسم النفق الموت. وعلى فكرة اتعمل فيلم فعلا عن المستشفى دي فعلا اسمه نفق الموت. نيجي بقى للغرفة 502، ودي موجودة في الدور الخامس، ودي أكتر أوضة أو غرفة اتقال عنها قصص رعب بعد نفق الموت اللي موجود تحت المستشفى. طب إيه حكاية الأوضة دي؟ قصة الأوضة دي بدأت من سنة 1928 لما كان في واحدة من الممرضات كانت بتسكن في الأوضة دي، واللي انتحرت بدون أي سبب. شنقت نفسها داخل الأوضة وفضلت متعلقة لفترة طويلة قبل ما حد يعرف إن هي ماتت. اللي كان معروف عن الممرضة دي إن هي كانت يعني عازبة مش متجوزة، لكن الأطباء اللي شرحوا قصة بتاعتها اكتشفوا إنها كانت حامل، لكن محدش يعرف هل هي انتحرت بسبب الحمل. لكن قصة انتحار الممرضة ده فضل لغز أسود في قلب الممر بالكامل. الدور الخامس ده كله كان فيه لعنة. والقصة مخلصتش هنا. بعد 4 سنين على الحادثة بتاع انتحار الممرضة سكنت في نفس الأوضة أو الغرفة دي ممرضة تانية. الغريب إنها برضه انتحرت بدون سبب، لكن المرة دي ما شنقتش نفسها زي الممرضة اللي فاتت، لا دي طلعت في ليلة وقامت رمية نفسها من فوق سطح المبنى، رمت نفسها من الدور الخامس. وأغلب زوار المستشفى دي يعتبر 90% منهم بيأكدوا إن هم بيشوفوا شابة تلبس ملابس ممرضة تمشي في الممر وتدخل في نفس الغرفة اللي هي 502، ولما يدخلوا وراها بيلاقوا إن الأوضة فاضية مفيش فيها أي حد، لكن بعد كده بيسمعوا صوت صارخات عليهم. سمعة المكان السيئة والمبنى المخيف ده مش بيقتصر بس على قصص الأشباح والرعب اللي موجودة في الميلاد، ده كمان في شائعات اتقالت
في إشاعات طلعت في السنين الأخيرة إن عبدة الشيطان بيستخدموا المبنى ده مقر ليه، بيعملوا فيه طقوسهم وبعض العبادات اللي بيعملوها الغير مفهومة دي. وعشان كده صاحب المبنى سنة 2008 عمل سور من الحديد حوالين المستشفى كلها، وزرع كاميرات مراقبة، وحط كمان حط حراسة حوالين المستشفى على مدار ال 24 ساعة. اتكلمت عن المكسيك في فيديوهات كتيرة والظواهر الغريبة الموجودة هناك، لكن المرة دي القصة أغرب من الخيال. في أشهر محل ملابس في المكسيك هيلفت انتباهك لموديل أو مانيكان ورا باترينا إزاز بيتعرض عليها فساتين الأفراح. وبالرغم إن المحل ده فيه تشكيلة كبيرة من الملابس ومن الموديلات، لكن المانيكان دي بالذات بيتعرض عليها ملابس أو فساتين الأفراح بس. وأول ما نظرك هيجي عليها هتحس بالخوف والرعب، وكأنها إنسان بجد مش مجرد مانيكان. يا ترى إيه حكاية المانيكان ده أو لابسكويت ده؟ ده اسم المانيكان. فلو أنت جديد فقناتي بتقدم محتوى قصص سواء كانت حقيقية أو كانت من وحي الخيال. بداية القصة كانت سنة 1930 لما صاحبة المحل عرضت مانيكان أو موديل لعرض الملابس في فاترينة المحل. لكن المانيكان ده عمل حالة من الرعب والخوف لكل اللي كان بيعدي جنب المحل، لدرجة إن خبر التمثال ده اتعرف في كل المكسيك، وده خلى ناس كتيرة تروح عشان تتفرج على المانيكان ده. من المعروف إن أي محل ملابس خصوصا فساتين الأفراح والسهرات إن الكل بيروح عشان يتفرج على الموديلات، لكن الناس تروح عشان تتفرج على المانيكان أو تشوفه. دي هي الحاجة الغريبة. باسكوالا بنت كانت جميلة جدا وكانت بتستعد للفرح، لكن القدر كان مخبيلها مصير مفيش مفر منه. أمها هي صاحبة المحل، وباسكوالا كانت بنتها الوحيدة، وكان بينهم حب وصداقة غير عادية. وقبل فرح باسكوالا بفترة أمها، وبإنها مصممة أزياء مشهورة، هي اللي صممت فستان فرح. وفي يوم فرح باسكوالا قرصها عنكبوت سام. معروف العنكبوت ده باسم الأرملة السوداء، وهو عنكبوت شديد السمية، وللأسف ماتت في الحال. في اختلاف بسيط في بعض التفاصيل، يعني في بعض ناس بيقولوا إن هي قرصها عقرب، لكن طبعا النتيجة في الآخر واحدة، سواء كان اللي قرصها عقرب أو عنكبوت سام. أمها طبعا جالها حالة سيئة جدا، خصوصا إن هما كانوا مرتبطين ببعض، وكانت العلاقة بينهم مش مجرد أم وبنتها، لأ دول كانوا أصحاب. وكانت الأم بتحب بنتها لدرجة الجنون، ما قدرتش تستوعب خبر وفاتها وخصوصا يوم فرحها. الأم في الوقت ده جالها حالة زي انهيار عصبي واكتئاب، حبست نفسها في البيت لمدة 10 أيام. لكن الغريب إن بعد 10 أيام نزلت وفتحت المحل. الكل في الوقت ده استغرب من اللي عملته الست، لكن الأغرب في نفس اليوم عرضت المانيكان في المحل ولبسته فستان فرح أبيض. الأمر المريب إن التمثال واقعي جدا، لدرجة إن نظرة العين طبيعية. العين نفسها مش مجرد إزاز أو إنها زي باقي التماثيل عبارة عن خشب مدهونة. أنا بتكلم عن سنة 1930، يعني التماثيل في الوقت ده والمانيكانات كانت بدائية جدا. الناس اللي كانت بتمر جنب المحل أو الزباين اللي كانوا بيخشوا المحل كانوا بيقفوا قدام المانيكان ده ويتصدموا. العين طبيعية جدا لدرجة إن العروق الموجودة جوه العين ظاهرة في عين المانيكان. ده غير إن الرموش تقيلة جدا، وبيقولوا إن هي مش تركيب، يعني مش مجرد إن هي رموش كده مع مركبينها في المانيكان، لأ الرموش طبيعية. الشعر نفسه بتاع المانيكان طبيعي.
وفعلا زمان يعني وانا صغير لما كنت اخش اي محل ملابس كنت اشوف المانيكانات اللي موجوده، يا اما كانت بتكون خشب او البلاستيك، وكانت بتبقى كلها بلاستيك، العين بالشعر كله هو كلها تيمه واحده كده. انما الشعر ده شعر طبيعي. واللي شد الانتباه اكتر ان الايدين بتاعه المانيكان طبيعيه جدا لدرجه ان لها ضوافر، الضوافر حقيقيه، كمان فيها تعريجات، والتقسيمات اللي بتبقى موجودة في الإيد لدرجة البصمات اللي في الصوابع ظهر. وهنا العاملات الموجودين في المحل ربطوا بين المانيكان وبين باسكوالا، وخصوصا إن كان في شبه كبير بينهم. وكمان صاحبة المحل سمت المانيكان ده باسكوليتا، لكن ما كانش ده برضه السبب الأساسي اللي خلى العاملات اللي في المحل يطلعوا الإشاعة دي، وإن باسكوالا هي باسكوليتا. والأغرب واللي خلاهم يشكوا أكتر إن ما كانش مسموح لأي حد منهم إنه يغير الفستان دي إلا صاحبة المحل، مع إن صاحبة المحل عمرها ما غيرت لأي مانيكان الفساتين اللي بتتعرض عليه. ده غير كمان لما كانت تغير الفستان اللي على المانيكان ده بالذات كانت لازم تنزل الستارة، محدش يشوفها وهي بتغير لها الهدوم بتاعتها. ده غير إن الفساتين اللي كانت بتتعرض على المانيكان ده ما كانتش للبيع. طب يبقى إيه الغرض من المانيكان أو عرض الفساتين عليه طالما مش للبيع؟ وكانت كل الفساتين اللي بيلبسها المانيكان ده عبارة عن فساتين فرح. المحل خد شهرة غير عادية لدرجة إن المكسيك كلها بقت بتتكلم عنه، والكل بقى بيروح عشان يشوف المانيكان ده. تخيل إن الناس ما بتروحش عشان تتفرج على الفساتين، كانوا بيروحوا عشان يتفرجوا على لبس كوليتا. وبدأت الصحافة وبرامج التلفزيون تعمل لقاءات مع الأم لدرجة سألوها هل دي بنتك فعلا؟ وكانت دايما ترد وتقول لا طبعا ده موديل عجبني فاشتريته، بالرغم ان الموديل اتعرض في المحل بعد موت بنتها بفترة بسيطة. فهل معقول ان هي كان عندها تفكير في موت بنتها ان هي تروح تشتري مانيكان؟ انا اعتقادي ان طبعا حالة زي كده او ظرف زي ده عمر ما حد هيفكر في ان هو يشتري مانيكان. أغلب السكان اللي ساكنين في المنطقة اللي هناك والناس حتى اللي بتروح تصور المانيكان أو تروح تشوفه بيأكدوا إن التمثال عينه بتتحرك معاهم، لدرجة أوقات كتير بيشوفوها مبتسمة أو حزينة. كمان في ناس بالليل بيقولوا إن التمثال بيتحرك من مكانه، واللي بيدقق النظر فيها بيلاحظ إن عينيها بتكون مركزة النظر فيه. حاجة مرعبة بجد. الأم فضلت محتفظة بسر المانيكان ومش عايزة تقوله لحد، حتى العمال اللي موجودين في قلب المحل ما يعرفوش عنها أي شيء، حتى ممنوع إن هم يقربوا منها أو إن هم يلمسوها. لغاية لما كبرت الأم وما بقتش تقدر إنها تغير الفستان للملكان. هنا كان في موظفة قديمة في المحل تعتبر المساعدة للست دي، فاتفقت معاها إن هي تساعدها في تغيير الهدوم للملكان، لكن خدت عليها عهد كان غريب جدا إن هي ما تلمسش الجسم بتاع الملكان، كمان اللي تشوفه ممنوع إن هي تقوله لأي حد. وبقت فعلا بتساعد الأم في تغيير هدوم المانيكان، وعملوا جدول إن هم يغيروا الفستان كل أسبوعين، وفضلوا على الحال ده لحد لما الأم تعبت وبقت ما تقدرش إنها تغير لها، وبقت فعلا المساعدة هي المسؤولة الأساسية عن المانيكان، وبقت هي اللي بتغير المانيكان لوحدها. لكن الست دي كانت بتحس برعشة في جسمها لما تيجي تغير الفستان لبسكوليت، وكان من ضمن الاتفاق إن ما تغير لهاش قدام أي حد، لازم تكون الستارة مقفولة عليها أو تكون معاها في المحل لوحدها بعد ما يكون كل الموظفين اللي في المحل مشوا. وبعد فترة الأم ماتت ومات السر معاها، وطبعا زي ما أنا قلت المحل اتشهر جدا لدرجة إن بقى في ناس بتيجي من دول تانية عشان تشوف لبسكوليت، وتعامل كأنه مزار سياحي. وقرر واحد مكسيكي إنه يشتري المحل بعد وفاة صاحبته، ولما سأل الموظفة اللي كانت مختصة عن تغيير الفساتين للمانيكان قالت إن هي ما تعرفش إيه ده، لكن لما بتغير للمانيكان ده بتلاقي إن إيده بتعرق، وده مش طبيعي زي باقي المانيكانات الموجودة. فأول حاجة الراجل ده عملها طرد الموظفة دي بدون أي سبب. هنا الصحافة راحت للموظفة دي على أساس إن هما يتكلموا معاها ويعرفوا إيه قصة التمثال ده. في البداية هي كانت رافضة الكلام، لكن مع الضغط عليها وكل شوية إن هما يعترضوها على أساس إن هي تتكلم وتقول في إيه، في آخر ما زهقت، وخصوصا من مطاردات الناس ليها والصحفيين
فقررت إن هي تتكلم وتقول كانت بتشوف إيه في التمثال. لكن الكلام اللي قالته خلى الناس في حيرة أكتر. قالت إن المانيكان ده بالذات غريب جدا، عيونه بتصيبك بالرعب لمجرد إن أنت بتبص لها وكأنها إن هي بتراقبك. ده غير إن ملمسها مش طبيعي غير باقي المانيكانات الموجودة. وقالت لما كانت إيدها بتلمسها كانت بتلاقيها زي ما تكون عرقانة، زي ما تكون كأنها لمست جلد بشري. وقالت إن أي مانيكان معمول من الخشب أو من البلاستيك عمر إيده أو عمره هو ما بيكون بتعرق أو يكون فيها رطوبة. وسألوها عن جسم التمثال ليه كان دايما لما تيجي تغير لها لازم ورا ستارة. قالت كلام غريب وإنها مش عارفة إيه ده، لكن كانت بتمتلك جسم أنثى بكل تفاصيلها. وقالت إن كان في رجلها كان فيها عروق زي ما يكون زي الدوالي. بعد كلام الموظفة ده الموضوع زاد، بقت الصحافة كلها عايزة تعرف تفاصيل أكتر عن التمثال، وهل هو فعلا جسم بشري واتحنط ولا إن هو مجرد مانيكان عادي. الصحافة راحت للملك الجديد على أساس إن هما يسألوه ويتأكدوا من الكلام ده. لكن رد الراجل كان غريب جدا، وقال لهم إنه خلاص هو اشترى المحل بكل ما فيه، والتمثال بقى ملكية خاصة وممنوع إن حد يصوره أو إن حد يلمسه. حاجة غريبة فعلا، حتى المشتري الجديد مش عايز يتقال إيه السر ورا المانيكان ده. في التسعينات الراجل ده غير المانيكان بتمثال تاني، واختفت لبسكويتة للأبد، محدش يعرف هي راحت فين. يا ترى هل هي فعلا بسكوالة واتحنطت، ولا كانت مجرد لغز عشان تعمل شهرة للمحل؟ ولو دي نظرية صحيحة، هل الطبيعي إن الأم بعد وفاة بنتها يكون تفكيرها تعمل شهرة للمحل؟ أفتكر النظرية دي ما تدخلش دماغي. طب هي لو اتحنطت بجد هل ينفع تفضل معروضة في فاترينة المحل لمدة 90 سنة بدون ما يحصل لها حاجة؟ معروف إن الحاجة اللي بتتحنط بتبقى عايزة اهتمام خاص وتعامل بطريقة مختلفة، يعني ما ينفعش تتحط في فاترينة منها للشارع كده. وكلام الموظفة إن المانيكان ده بالذات كان بيمتلك جسم أنثوي بكل تفاصيله. طيب وإيديها وشعرها وعينيها اللي كانوا طبيعيين بنسبة 100%؟ ولو مانيكان عادي ليه كان ممنوع إن أي حد يلمسها أو إن هو يغير لها هدومها إلا من ورا ستار، ومش أي حد كمان اللي يغير هدومه؟ وليه الأم خدت عهد على الموظفة دي إن اللي تشوفه ما تقولهوش لأي حد بره؟ أنا الحقيقة عن نفسي أنا مش عارف إجابة، لكن ما أعتقدش إن ده كان مجرد تمثال عادي. أتمنى تكون القصة عجبتكم، ولو وصلت معايا لنهاية القصة صدقني اشتراكك هيساعدني كتير. شكرا ليكم والسلام عليكم ورحمة الله. مع السلامة.